صافي تاكدت عبارة دولة الحق والقانون غير وهم وكذوب. عيب وعار الشباب كيخرجوا يطالبوا غير بحقهم في التعليم والصحة وتعرضوا للقمع بحال المجرمين. الو، باغيين صحة. ايوا انتم في قسم الانعاش بالقمع المباشر، حتى الدواء ما بقى، غير الزرواطه في ابور. المغاربة خرجوا يطالبوا بصحة وتعليم، جاهم الجواب دروس مجانية في القمع العملي. حشومه. عيب وعار دولة قمع. علاش هاد قمع حبه شعب خرج تيهضر على حقه في الصحة وتعليم؟ انا كنشوف هاد احتجاجات سلمية ماشي تخريب باش تعتقلوا شعب. اش هاد التخربيق يا دولة عار؟ الصحة بلا صحة، التعليم غائب، الحل قمع وزرواطه. اوي ما كتحشموش، بغيتو تعليم وصحة بحال في اوروبا. هذا مغرب القمع والاعتقالات. علاش خرجتي هاد الخرجه؟ انا جيت، انا جيت زيد دورة، لقيت هاد الاجواء هذه، المهم مشات. يلا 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 يلا. المغاربة كيطلبوا غير بحقهم في الصحة وتعليم، واحتجاجات كتكون في اطار سلمية، ورد ديال قوات امن هي زرواطه وقمع. علبكم تصيله وفصل.